هلا حبايبي، شلونكم؟ شخبار بخير وصحة وسلامة. اليوم جيتكم بهذا الفيديو اللي هو العطلة الربيعية يقولون، بس احنا مطر وهوسة وبرد، فهنا لمينا ملابسنا ورحنا البيت أهلي. طبعا بالطريق جاي نتمشى، وقلت له جاي نمشي بالسيارة، وقلت خليه أصور لكم شلونكم شخباركم. إن شاء الله عطلة سعيدة عليكم. هناها مناشيل وش اسمه وبلاعيمي وهاي يسمعون العافية، فما فهمنا من العطلة شي. بقينا يوم ثاني يوم احنا رأسة لمينا أغراضنا ورحنا البيت أهلي. هنا هم نغير جو شوية من ضغط الامتحانات وهوسة الامتحانات. فطلعنا من الصبح ثاني يوم، من الصبح طلعنا رحنا على بيت أهلي. همينة بوقتها صادفت زيارة الإمام الكاظم عليه السلام، وهنا شوية غيرنا جو وشفنا الحبايب، وإن شاء الله عطلة سعيدة علينا وعليكم يا رب. هنا جاي نمشي بالطريق، قلت خليه أصور البنات. بنات فدوى إذا تتابعون قناتي أول مرة اشتركوا بيها ولايك للقناة، للفيديو العفو، ومشاركة وتعليقاتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. شوفوا حبايبي، هنا جاي نمشي بالطريق، فهناك حلوة أجواء وجانا خضار وهمينا مشاوي وسوينا شو اسمه وسوينا كليتشة وسوينا هاي، شايفة لمة الحبايب بعد. بس أني اللي قدرت أصوره لكم، واللي ما قدرت ما أصوره شوية تغيير جو إلي إنه إلكم. ف حبايبي هنا جاي نمشي بالسيارة من بعد ضغط امتحانات وهوسة امتحانات. قلت خلي أنزل لكم هذا الفيديو مال أول يوم أو ثاني يوم العطلة. ثاني يوم العطلة شو اسمه ما تحملنا نقعد بالبيت بعد، هاي هي قلنا خلنا نطلع. اي حبايبي، شو اقولكم، فهنا جانا خطار، قلنا خلينا نسوي مشاوي. هاي بحديقة أهلي تعرفوها، معرفتكم عليها قبل ومصورة بيها. فعندنا دجاج هنا تبلته وسلكته نص سلك، يعني هيك قليل، بحيث شو اسمه أخذ بس سمونة الليمون والدارسين شو اسمه والبصل، وبعدين وشلته وشويته. وهنا اشترينا شعر بنات. هاي بطريق الرجعة، من رجعنا لبيتنا كملنا العزيمة وهاي، ورجعنا يومين أخذنا ورجعنا إن شاء الله بعدها بنروح. واشترينا هنا شعر بنات، راح ناكل شعر بنات. شوفوا من حديقة أهلي، ما صورت لكم إياها الخضروات الموجودة بالحديقة هذا الفصل. طبعا هاي الباقلة وعدهم شو اسمه سلك. شوفوا هاي الباقلة متروسة، يعني شلون حبيها، ما صار مرقة، هاي مال سلك. وشوفوا عدنا أو جبت وياي هذا السلك، وعزلت الباقلة الناعمة راح أسويها مرقة. هسه أنا وياكم نسويها مرقة. شوفوها هاي ناعمة، راح أغسلها غسلة زينة وأنظفها، يعني إذا بيها دودة إذا بيها زايدة ناقصة أقصقصها. شوفوا هنا نظفتها وراح أثرمها، راح أسويها مرقة. لازم نختار الناعمة. شوفوا هيجي ناعمة تصير، ما نختار الكبيرة المتروسة، لأن هسه راح نثرمها هي والقشر مالتها. هنا سلقت اللحم وجاي يحمس، حمسته. طبعا أني هاي مرقة الباقلة شوية العائلة بالبيت يحبوها، فلحوا علي قالوا لي سوي لنا مرقة باقلة. جبت راس بصل ثرمته ناعم، وهمينه راح أحمسه ويا اللحم. هاي خليته ويا اللحم، راح يحمس ويا اللحم لحد ما يذبل. لحد ما يذبل. هنا حمسته حمسة زينة ولحد ما يذبل. هاي الباقلة ثرمتها، شوفوا هذا الثرم لا خشن كلش ولا ناعم،
هذا الثرم وسط هيجي يصير. وأيضا همينة راح أضيفه على اللحم والبصل اللي حمستن سوا. ها طبعا حطيت شوية كاري ويا المرقة وفلفل أسود، يعني فلفل حار. ايه شوية خليته، ما خليته هواية على مود تبقى طعم الباقلة. أنا ما أحب البهارات أكثرها، مو بكل الأكلات البهارات تتكثر، لأن طعم هسه التبسي أبد ما أخلي عليه أي بهارات، لأن هي طعم الخضروات كلها بيه راح تطلع. هسه هاي الباقلة حمستها تحب حمس هواية، ولا تضيفولها ماي. هي بعد إذا أني عندي هاي الجداري مال منال العالم مشتريتهن كل زينات، بحيث تمرد اللحم إذا أسوي بيها أحسها يعني أفضل من هذنيجة. هسه الباقلة هيج شوية أحمسها وأغطيها، أبغى تقريبا ربع ساعة 3 ساعات تستوي، يعني تستوي الباقلة بالحمس، تحب حمس هواية. شوفوا حبايب، وغطيتها يعني قلت لكم هاي الجدورة كلش حلوة. هسه عندي طماطة، هسه راح أعصر هاي الطماطة وهمينة أضيفها من بعد ما تنحمس الباقلة. بنات اعذروني على التصوير، لأن أنا مو هالقد أعرف بالتصوير، يعني مو مضبوطة بالتصوير، فشو اسمه يعني أخاف يطلع خلل أو شي، ما هاي أرجو المعذرة. حبايب إذا أول مرة تشاهدون قناتي اشتركوا بيها، ولايكاتكم وتعليقاتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. أنا هاي القناة فتحتها بثواب أم البنين، إن شاء الله أي شي أستفاد منه أنزله لكم بيها، أو أي شي تحتاجونه إن شاء الله أو أني أحتاجه أطلبه منكم، أو أي شي تحتاجونه أطلبوه مني، واللي أعرفه إن شاء الله ما أقصر بيه أبداً. هاي حمسة الباقلة حمسة زينة، حمسة توب التوب. هنا عصرت الطماطة، هذا عصير الطماطة مو معجون. أنا أستخدم، شوفوا بنات، هذا المعجون شوية أحسه ببركة وطيب بالمرقة، يعني أستخدمه. أنا أستخدم هذا المعجون زير كل زين واقتصادي بنفس الوقت، أحسن ببركة، أحسن من هاي القوطية أم الألف اللي أشتريها. يا حبايب هنا راح أضيف عصير الطماطة. هاي من بعد ما نحمسه زين، هسه راح أخلي عصير الطماطة على المرقة. بعد هن بنات كل من وطريقته بالطبخ، أني هاي هيج حبيت أشوفكم هاي الطريقة. وشو اسمه عادي، ما أني أكثر المرات أحمس المعجون ويا الباقلة، وهالمرة لا خبطته وحد. شوفوا حبايب، أني أشوفكم هذني الطبخات، وهاي أحب من الحديقة مالتهلي أجيب هذا الزرع وأصوره لكم، لأن أقول ألف الحمد لله والشكر على هاي النعمة، فد شي حلو. وأشجعكم على الزراعة، عندكم صنادين، عندكم حديقة صغيرة بالبيت تزرعوا بيها، وشوفوا الطعم وشون طيب، والله طبيعي لا كيمياوي ولا هذا اللي نشتريه من السوق، يعني صح كيمياوي وما أعرف شنو فيخلوه يتكاثر، فهذا حتى ببركة وطيب. هنا ضفت عصير الطماطة، يعني العصير اللي عصرته من الطماطة ضفته. هسه راح أخليه معجون خاشوقتين كلش كافي، إحنا عائلة صغيرة الله يحفظنا ويحفظكم. فأسوي مرقة هيجي مرقات أسويها مرة واحدة، ما أحب أجمدها، يعني أحب يبقى من يمها وأجمد الباقي أحسها تصير ما طيبة.
فهيجي أطيب يعني مرة واحدة وأسوي قليل كلش طيبة تطلع، وهمينه شلون بيها طعم. أصلاً هي الحديقة شلون أقولكم المخضر مالتها مو هواية يعني مال يبيعون منه لو يوزعون هواية منه لو أني أصلاً أحوي هواية منه، لا هسه شفتوا الباقلة شقدوش أني جبت وياي، وهسه ذيج الباقية المتروسة سويتها على دولمة، سويتها على دولمة قلت خليها فد يومين وهمينه أسوي دولمة بالسلق وأخليها جوا جدر الدولمة، هم كلش طيبة تطلع. بس قلت خل هسه أشوفكم هاي مرقة الباقلة فد شي كلش طيب، وضفتلها ثوم وقلتلكم خليتلها كاري وشوية فلفل أسود وأيضاً ملح وعفتها تفور. إي بنات فأقولكم ازرعوا عدكم حديقة صغيرة ازرعوا بيها، عدكم سنادين ازرعوا بيهن. هسه أشوفكم الزرع مال عمتي شلون زارعة كله بسنادين، ما عدها حديقة بالبيت، فعدها سنادين تجيب أو سلات تترسن زميج وتخلي بيهن كرفس وتخلي بيهن رشاد يعني كل الزرع اللي تحتاجه تزرعه بذني السنادين، فد شي كلش حلو. يعني هي أكثر الأشياء اللي نحتاجها هي الكرفس، الشبنت همينه زارعة، حلبة، هذني يعني نحتاج منهن فد شي قليل. ها بنات وهنا ضفتلها أيضاً فلفل أخضر لمرقة الباقلة، وهنا استوت المرقة وصبيناها وسهمنا وسهمكم ألف عافية حبايبي. شوفوا شلون تخبل والله كلها أكلناها بالغدا، وعلينا وعليكم بألف عافية وياها بصل أخضر وخبز. لهنا انتهى الفيديو مالتنا حبايب، وإن شاء الله مشاهدة ممتعة، وأشوفكم في فيديو لاخ، مع السلامة.